نائب ضابط علي طالب سعدون، قاطع الثاني، سرية القرصيلي. نائب ضابط فلاح حسين دحام، المنسوب الى سيره التموين النقل الثاني. سيدي. رئيس عرفه سيد هاشم جماع، كتيبة الثاني نون سين. سيدي. رئيس عرفه الامير خالد محسن، سرية مقر. سيدي. نائب عريف علي فالح، منسوب الى سرية التموين النقل الثاني. سيدي. علي طالب، شبيك ابني؟ سولف. سيدي، انا عندي والدتي عمي طفت عيونها من السكر وقدم سكر، وعندي اخ معاقل حاجتين جوا وقاعد ايجار 200,000، وعندي نفقه 750,000. من نقلت للديوان يا سيدي راتبي صفر. بس انت وين؟ انا سكن اهلي بالحلة سيدي. بالحلة. وين كنت تداوم؟ اداوم فرقه 17 سيدي، بس شو بقى من راتب سيدي؟ 500,000. ذن مشي اموري من الايجار، عندي والدتي معاقه واخ معاق. هسه بالله العظيم سيدي هاي كروه داينتها دين، وبالايجار يوم واحد بالشهر، بالقران سيدي هاي داينتها ال10 دين. هذا قاطع كل من يخدم بالقاطع الجنوبي ما الى القاطع اللي اقصد من الحلة ودون. السبب لانه المناطق اللي كانت بها معارك او كلها مخصصات خطورة، سبب لانه ساخنة وبها تعرضات هواية، فالجندي يميز بهذا الجانب. فانت اولا اذا اردت نقلك لازم تكمل سنة. زين سيدي، حتى هذا ايجار ما ظل منه والله يعني سيدي. احنا اللي نقدر نساعدك بنساعدك، بس انت نقلتك ليست ضمن الضوابط، يعني انا ما اقدر ارجعك لبغداد او انقلك لصلاح الدين او انقلك لهاي الوحدات الا بعد ان تكمل منها 5 11 13. فلا حسين. نعم سيدي. احكي وليد. سيدي انا متضرر مهجر سيدي انا. زين. سيدي وجيت على الدفاع الجوي من مدرسه هادي فكار سيدي، وعندي والدي يضرب جرعة كيميائية سيدي. زين. كل 3 اشهر يراد متابعه سيدي او شهرين سيدي. وانا المعين لعائلتين، عائلتي وعائلة والدي. سيدي اللي اطلبه من يومك انت مثل مقام والدي. اريد قريب على اهلي اداوم. انا داوم بالديوان يا سيدي. تدري بالديوان. نعم سيدي. سيدي والله يعني الامور حتى المعنوية تدهورت عندي، الله شاء. زين وتركت حلالي. هذا عابر السنة، اي عابر السنة. ببساطة. سنة وشهر يصير. سنة وشهرين راح يصير. على كل نقلوب بديل لسير التموين النقل الاولى. ماشي سيدي وجزاك الله الخير سيدي، ما قصرت. ان شاء الله تقاعدنا ورفعت راس سيدي. سلمك يبارك فيك. سيد هاشم. سيدي. سيدي انا عندي 4 راحوا لي بهاي مال كورونا، 4 عمام 2، والدي واخوي. ما ظل عندي رجال بالبيت نهائيا. ما ظل عندي لا معين، واحد اكبر مني اللي يعين هاي العائلة، لحد وصلت مرحلة هاي لحد ذاك اليوم اجى البيت يحترق، يعني لحقنا الحمد لله والشكر على غرفة لا اقدر اوصل لاهلي ولا اقدر. مطلوب ابني. المطلوب سيدي من الله ومنك اجي هنا قريب على اهلي. انت شنو اختصاصك؟ انا مدفعيه سيدي. ينقل الكتيبة الثالثة. بدك شيء بعد؟ اشكر رحمه الله عليك. سمير. السلام عليكم سيدي. لي الشرف ان شاء الله سيدي اوقف قدامك سيدي. سولف. انا سيدي سويت حادث على السريع مال الدورة، انقلبت بسيارة. فادت سيدي الاصابة الى 6 كسور بوجهي. من سوى لي سيدي العمليات، سويت 3 عمليات. صار عندي ربط بالفك العلوي والسفلي. ففتحوا لي سيدي هسه قالوا لي لازم تسوي علاج طبيعي، لان اذا ما راح تظل تسوي علاج طبيعي راح يظل. يعني هاي فتحت. هاي قد صار لها الاصابة مالتك؟ سيدي صار لها شهرين. زين. وذاب على سيدي والله 14 مليون، وانا سيدي قبل هذا الشيء مراسي. شو اللي تريده؟ سيدي اجازه بس هاي الفترة سيدي. على مود علاجك الطبيعي؟ اي والله سيدي. تنزلك شنو يومي؟ لا سيدي انا وجبات سيدي. وجبات؟ نعم سيدي. انت تنزل 10 ب10؟ والله سيدي دبيت لك كل ماكو 14 مليون وسيارتي بعتها 10 ايام اجازه، عدا وجبته. الف رحمه على والديك سيدي، الله والديك. الله يحفظك ويخليك سيدي. علي صالح. نعم سيدي. سولف. سيدي انا صار لي 2 و4 اشهر بالديوانيه. وعندي اخوي معوق وامه وابوي ماتوا بهاي السنة. والبارحه انضربت بالشوكيه هنا كتفي، كسر عندي عظم. انت سايق؟ اي سايق سيدي. مطلوب تريد تنقل؟ اي سيدي. ادارة. تدقيق. دققوا خطة الخدمة مالته وهاي المعلومات دي احكيها. ماشي؟ بعد التدقيق تعطوني موقف حتى ينقل الكتيبة الأولى السرية الأولى ببديل. 6 اشهر.